Mitigeur ديال الكوزينة البارد والسخون، روبيني ديال الصفاي ديال الماء في نفس الوقت. الشكل الاول كيجينا في ال noir mat، design انيق كيجمع بين البارد والسخون والصفاي ديال الماء. الموديل الثاني اللي كيجمع بين الراحة والاناقه، flexible تقدر تتحكم فيه كيف بغيتي، وكيجينا في ال chromé وهذا ال flexible في ال noir، وكيجمع كذلك بين البارد والسخون والصفاي ديال الماء. وهذا الشكل الفخم كذلك اللي كيجي flexible في ال noir وال chromé، وكيجي الروبيني ديال الصفاي لاصق فيه والبارد والسخون، وتقدر تتحكم فيه كيف بغيتي. وكاين هذا ال design الانيق اللي كيجينا في ال chromé، وكيجمع كذلك بين بلاصة الصفاي ديال الماء والبارد والسخون. اختاروا الشكل اللي عجبكم، تواصلوا معنا دابا ومرحبا بكم عند بني دارك.